السلام عليكم، معكم أنس من قناة أمير تيوب. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وعواشر مباركة إن شاء الله، ويدخل لكم ربي العيد صغير بكل ما كنتمنوا إن شاء الله. المهم هذا الفيديو ديروا للناس اللي غادي تسجلوا في التكوين المهني العام الجاي إن شاء الله. غادي نوريكم الطريقة كيفاش غادي نديروا تسجلوا من الهاتف دو أ جوسكا زد. فهمتي؟ غتمشي معايا خطوة بخطوة حتى إن شاء الله نتسجلوا. كنديرو جوجل، كنكتبو انسكريبسيون في جوجل، كنلقاو اون فوا كتكتب انسكريبسيون كتعطيك او اف بي تاع 2021. كنكليكيو عليها، كيعطينا اللين الاولاني كاع تنكليكيو عليه. من بعد كنهبطو هاد لاباج اللي كيعطينا، كنهبطو لتحت كنلقاو انسكريفيفو اون لين، كنكليكيو عليه بحال هكا. كيعطيونا هاد لاباج هادي فيها المعلومات ديال لا سي ان، رقم البطاقة الوطنية، سي ان او ولا مسار، لا دات دو نيسونس والناسيوناليتي. سي ان هي رقم البطاقة الوطنية، راهم شارحين داكشي كامل الفوق. سي ان او هو رقم الوطني للطالب، ومسار الناس اللي ما عندهمش الباك عندهم مسار، عندهم رقم مسار اللي غيدفعوا القل من الباك، نيفو باك لتحت. كنعمرو دابا المعلومات ديالنا كيف ما تتشوفوا. لا دات دو نيسونس، تاريخ الازدياد، مخصوش يكون فايت 30 عام. مترشح مخصوش يكون فيه 30 عام. موراها كان باقي لنا مشكل في لا دات، تعطينا باج باغ باج. مثلا دابا تنديرو ناسيوناليتي ماروكان معروفة. ليتاب سويفونت، غندوزو ليتاب سويفونت. ليتاب سويفونت غنختارو إنا المستوى ديالنا هو سيزيام اني بريمير، ستة. بخومييغ اني اونسينيون سكوندير كوليج، سبعة تامنة. تروازيام اني تسعة. كنشوفو بروميير اني سانكيام كاليفيون، على حسب شنو بغيتي تدفع، واش تكنيسيان ولا كاليفيكاسيون ولا سبيسياليزاسيون. نجيو البكالوريا غنختارو هنا على حسب شنو النيفو اللي عندك نتا في القراية. فهمتي؟ النيفو اللي محصل على الشهادة ديالو، اللي عندو الباك غادي يدفع باك الفوق. من نيفو سكولاريتي نديرو تكنيسيان، نديرو تكنيسيان. كاتيجوري نديرو ليتيرير. من موراه غنختارو بار ديفو زعما ليتر مودرن. الريجيون غادي نختارو الريجيون ديالنا، المغرب كامل كاين لا ريجيون. لا ريجيون فين غتقرا، فهمتي؟ لا ريجيون فين غتقرا. ليطابليسمون، دابا كل مدينة عندها لي سونطر ديالها، فهمتي؟ عندها كل سونطر. دابا حنا غنختارو شي سونطر عندنا في المدينة ديالنا. كيف كتشوفوا هنا كاين بزاف لي سونطر، لي سونطر كاملين كتلقاوهم، فهمتي؟ يقدر يكون من قريب للمحل ديال السكنة ديالكم، يقدر يكون كاين شي سبيسياليتي شويه بعيده، ولكن ما عندك ما دير، تختار داكشي اللي فهمتي اللي انت تيعجبك وتتامن به باش تعطي فيه من بعد ان شاء الله. المهم نحاولوا نختاروا السونطر. ليطاب سويفون غنكحزو غنلقاو ستاجو. واش ديبلوموند ولا كاليفيون؟ ديبلوم هي كناخدو الدبلوم، كاليفيون كناخدو واحد لاتيستاسيون.
حنا قلنا تكنيسيان قبيلات في الكاتيجوري في النيفو دو فورماسيون. هنا بالنسبة لديك السونتر اللي اختارينا في هاد التخصصات غادي نمشي نبدل السونتر باش نختار واحد السبيسياليست، نختار واحد لي سبيسياليست اخرين هما نختارو البرونش اللي بغينا. كيعطيوك كتختار البرونش كتختار فيه 3 لي شوا، فهمتي بحال لوطيل غي كتختار كويزين بولونجري باتيسري الى غير ذلك. هذا باغ اكزومبل. صافي كنديرو ليطاب سويفونت. دابا ليطاب سويفونت غادي نعمرو المعلومات الشخصية ديالنا في ليطاب سويفونت كيف ما تشوفوا لو نو برينون لو نو دو بير برينون دو بير اسم فرونسي لا سي ان نعمرو لي زانفو كاملين زعما لي زانفو باينين ماشي شي حاجة ما بايناش باينين. لادغيس نعمرو لادغيس حتى هي برينون و لو نون ديال لا مير و غادي نعمرو الاسم العائلي والشخصي بالعربية. كيف ما تشوفوا نعمرو لادريس ديالنا نيميرو التليفون بورطابل تا هو نعمروه طق طق. موراها الايميل تا هو نديرو الايميل ديالنا حيت مهم الايميل يبقى الايميل الاول دابا ولا مهم في الحياة ضروري خصو يكون عندك الايميل ديالك هو بواط لتر ديالك. ما عمرناش لو جونغ لو فورغار ما عمرناش لو جونغ واش فيمينين ولا ماسكولين. بالنسبة لي انا ماسكولين. غادي نعمرو الاسم العائلي والشخصي بالعربية نعمروه. داكشي كامل اللي مطلوب منك خصك زعما لانسكريبسيون ساهلة ماشي صعيبة بزاف ساهلة بزاف حيت تبع لي زيتاب صافي. لو نون دو لا مير لو برينون ديال الام ديالك برينون الاسم الشخصي هو برينون لو نون هو الاسم ديال التليفون دوزيام تليفون التليفون ديال الاب ديالكم ولا خوكم الكبير الوالده وكنكونفيرميو الايميل ديالكم كتعاود ديروا تكتبوا الايميل ديالكم مره اخرى صافي. وتنديروا موراها تنديروا ليطاب سويفونت كيف ما كتشوف. صافي هنا كنكونوا قربنا نساليوه اون كادوبلي لو كونت تيعطينا واحد الكيسيونمون كنديروه كيدي فوتر فيل دو نيسونس اي حاجه شي حاجه اللي واخا يمشي لك المود باس كتعاود تجبد به الكونت كتعاود ترد الكونت ديالك صافي. وفي الاخر كدير جي جاكسبت كتكوشيها صافي. هنا كتكون فاليديتي لانسكريبسيون. دابا انت درتي لانسكريبسيون سور انترنت تيعطيوك هاد الورقه هادي فيها فوتر لين و فوتر مود باس وفيها المعلومات كاملين صافي. كدير لها امبريمي كتيليشارجا عندك
كتيليشارج عندك في التليفون. ابري فاش كتيليشارجا فورما دوكيمون كتديها لمول السيبر ولا فين امبريميها و تصيفطها للواتساب ولا عطيها له باركلي، وراه غادي يخرج لك ديك الورقه اللي غتكون مرفقه الوثائق اللي خصك تدي معك، الوثائق اللي خصك ترفقها بالدوسي ديالك ديال الانسكريبسيون. ضروري خصك فاش كدير الانسكريبسيون اونلاين ضروري ما خاصك تكمل الانسكريبسيون تمشي عندهم لو سونطر باش يعطيوك لي بياس اللي غتجمع، و فوسط لي بياس اللي غتجمع كاين حتى هاد الفورمولير هذا اللي خرج لنا دابا. الاخوان غادي نعطيكم بعدا شي ديال الشروط لقيتهم في واحد لو سيت. بالنسبه للمستوى التقني متخصص تكنيسيان سبيسياليزي، قالك مفتوح في وجه المترشحين الحاصلين على شهادة البكالوريا أو ما يعادلها الذين لا يتعدى عمرهم 30 سنة عند تاريخ بداية التكوين، ويخول أيضا المترشحين الحاصلين على الإجازة في تمديد سنهم للراغبين في الوجه لهذا السلك. اللي عنده الإجازة وبغى يدخل تكنيسيان سبيسياليزي زعما واخا يكون فيه 30 عام تيديرو معاهم فهمتي كيمكن لهم يمددوا لهم السن. المستوى التقني، هذا المستوى مفتوح في وجه المترشحون الذين لا يتعدى عمرهم 30 سنة عند تاريخ بداية التكوين، والمتوفرون على مستوى دراسي أدناه. السنة الختامية هي السنة الثانية بكالوريا، المهم يكونوا كملوا من سلك البكالوريا. مستوى تأهيلي نيفو كاليفيكاسيون مفتوح في وجه المترشحين أو التلاميذ الذين يتراوح سنهم ما بين 15 و 30 سنة عند تاريخ بداية التكوين، والمتوفرين على مستوى دراسي أدناه نهاية السنة الثالثة من السلك الإعدادي بكاملها، أي ما يطلق عليه التاسعة. مستوى التخصص نيفو سبيسياليزاسيون مفتوح في وجه المترشحون أو التلاميذ في مستوى دراسي أدناه السنة السادسة من التعليم الابتدائي بكاملها، أي السادس، والذين تتراوح أعمارهم بين 15 و 30 سنة عند تاريخ بداية التكوين الذي أي الدخول المدرسي. بالنسبة للوثائق المطلوبة ومصاريف التسجيل في التكوين المهني، بالنسبة للوثائق المطلوبة ومصاريف التسجيل في جميع المستويات جميع المستويات أي مستوى تقني وتقني متخصص. بخصوص التقني المتخصص يجب إيداع الملف في المؤسسة التي ترغب فيها. ملف الترشيح يسحب من مركز التكوين ويملأ بعناية. نسخة من بيان كشف النقط التي حصلت عليها. شهادة البكالوريا فقط نسخة منها عندما يتم قبولك ستعطيهم الأصلية. جوج صور فوتوغرافية، نسخة من بطاقة التعريف الوطنية، نسخة من عقد الازدياد، طلب مصادق عليه لوجود المؤسسة. بخصوص فين بقينا بخصوص تكنيسيان، ملف الترشيح يسحب من مركز التكوين ويملأ بعناية. شهادة مدرسية تثبت إتمام الدراسة بالثانية بكالوريا. جوج صور فوتوغرافية، نسخة من بطاقة التعريف الوطنية ونسخة من عقد الازدياد. بالنسبة لمصاريف التسجيل لجميع المستويات التكوين المهني أي عندما يتم قبولك، 950 درهم تقني متخصص، 800 درهم تقني، 550 درهم تأهيلي، و 400 درهم متخصص سبيسياليزاسيون. 950 درهم تكوين مرادف للتقني المتخصص، 800 درهم تكوين مرادف للمستوى التقني، 550 درهم تكوين مرادف للمستوى التأهيلي، و 400 درهم تكوين مرادف للمستوى المتخصص. التسجيل مفتوح في جميع المؤسسات التابعة لمكتب التكوين المهني وإنهاء الشغل ابتداء من 8 ماي 2020. إذن يجب اختيار التخصص الذي ترغب فيه، حيث تم فتح رابط الموقع الإلكتروني الخاص بالتسجيل هو اللي درنا دابا. وصافي من هنا كنكونوا درنا جميع المراحل وعطيتكم مجموعة من المعلومات اللي تنفعكم إن شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق ويسهل الأمور.